ترى الاجواء حلوة بجنطك ولا لا؟ طبعا. ليش يعني طبعا؟ جنطتي هاي. طيب نقدر نشوف شنو بجنطتك حتى يجوز نوافقك الراي انه الاجواء حلوة بيها؟ لا اقدر يعني اعرف انه ليش؟ يعني خصوصيات، يعني ما اقدر. ورينا واشرحي لنا شنو بجنطتك وشنو اي شيء تلمسه ايديك، قولي لنا هذا شنو. okay، بطل مي، محفظتي، فلوسي وجزداني يعني خاص، هويتي وصورتي ومحفظة مكياجي وسماعاتي وكتبي وصوري اللي اخذتها قبل يومين وملزمتي والعلج والقلم. هاي كل الاشياء؟ هاي بعض الاشياء يعني انا مش يجوز هي تعرف عن جنطتك اكثر من علج. شو خلينا نشوف شنو يعني تتوقعين كل يوم هي تجيب هالقد كمية، كل يوم تجيب هالقد حاجات، ولا اكو اختلاف اليوم اقل يعني؟ ماكو اختلاف، هي حاجاتها ثابتة وهي أصلا كل شيء ثابتة يعني ما تغير، بس أهم شيء يعني ال phone مالتها والسماعات وأكيد قلم وعلج، يعني ذني أشياء، وجزدانها أكيد. يعني بنية شو تشيل وياها؟ هوية وأقلام وإكسسوارات مرات عادي هيك شيء. شيء غريب ما تريدين يطلع. على العموم شكرا. قول يعني. كلينس. لا قدامي. شوفي دفتر. جنطتك صغيرة يعني واضح انه ما بيها هواي حاجات. اي ما احب جنطة كبيرة. ولا مسويتها؟ لا اشيل هواي جنط كبار بس حسب الايام، يعني مثلا مرات ايام هيجي على السريع ابدل وهيجي اشيل جنطة صغيرة. لما تاكلين وتروح الحمرة وانتي ما شايلة حمرة بجنطتك شلون؟ لان جنطتك صغيرة ما تكفي. عادي. ما اهتم منها. لا يعني غير الحمرة eyeliner، mascara. يعني اشيلهم جنطتي؟ لا بس الكحل. تختلفين عن الباقيات. اول ما تاخذون السيلفي، ما راح اخذ من وقتكم. الله الله الله، ايش فيهم الناس؟ ما حد تريد تعرف شنو بجنطتها، هي ما تريد تعرف اصلا، لما تفاجئ ما تدري شنو بجنطتها اصلا. جنطتك اريد اشوف موديلها حلوة. طيب ممكن اعرف شنو بيها؟ جزدان وحافظة النظارة والعطر. بس اكو جيوب صغيرة بها، ممكن ضامه حاجة ما ذكرتيها. طيب حلو، كل يوم انت تشيلين هذا العدد من الاشياء ولا ممكن ايام تاخذين حاجات اكبر، يعني جنطه اكبر، اشياء اكثر؟ حسب، يعني ما اشيل الاغراض، بس مرات مثلا اذا اضطرينا نخالف بشي شغله، مثلا نجيب شي جاكيته سوداء او شي حتى ندخل بيها للمحاضره. هاي بنات، مرحبا مرحبا، ده نقولوا مرحبا يعني. okay شكرا.